جايب لكم جهاز من ريلمي، جهاز جميل جدا. هنشوف ايه اهم مميزات الجهاز وايه اهم عيوبه. الجهاز مبدئيا اسمه ريلمي 9 اي. لما هنتكلم عن الجهاز هنقول سعره ومميزاته وعيوبه وكل حاجة خاصة بالجهاز. اول حاجة ده شكل الجهاز من بره وشكل العلبة بتاعته. الجهاز من الخارج خامات الجهاز كلها من البلاستيك بالفريم بتاعه، وتصميم الجهاز قمة الروعة. الجهاز وزنه 190 جرام، يعني مش هتحس انك شايل حاجة اصلا، وحجمه صغير جدا في ايدك مش كبير. عيب بس في مظهره الخارجي انه الظهر بتاعه بيبصم بسرعة، فلازم حضرتك اول ما تجيبه تركب الجراب الشفاف اللي جاي معاه. الموبايل بيدعم شبكة الجيل الثاني والثالث والرابع. الشاشة مساحتها 6.6 بوصة. دقة الشاشة فول اتش دي بلس، بس نوع الشاشة هنا IPS. معدل تحديث الشاشة 90 هرتز للشاشة، ومعدل التحديث هنا بيديهولك على 5 مستويات. الموبايل ده كمان كان نازل بمساحة 128 جيجا ورامات 4 و128 جيجا ورامات 6، بس المساحة الموجودة أو اللي هتلاقيها في السوق دلوقتي 128 جيجا مع رامات 6. في كمان خاصية إنك ممكن توصل الرامات 6 دول توصلها ل 11 جيجا رام، إنك تاخد من مساحة الذاكرة بتاع الجهاز وتزودها في الرامات. معالج الجهاز ممتاز جدا، نفس معالج الشاومي نوت 11، بس إمكانيات المعالج في الألعاب ضعيفة شوية، ولكن كجهاز قمة الروعة. الثلاث كاميرات الخلفية، الكاميرا الأساسية 50 ميجا بكسل، أيوة 50 ميجا بكسل، والكاميرتين التانيين كل واحدة 2 ميجا بكسل. تصوير الفيديو في الجهاز بيدعم خاصية الفول اتش دي. الواي فاي في الموبايل ده شغال كويس جدا، مفيش أي مشاكل. إصدار البلوتوث بتاعه 5.0. وسائل الأمان بصمة الصباع بتيجي في زرار الباور. صوت الهاتف ستيريو، ودي حاجة كويسة جدا، وكمان لما تعرف سعره. بطارية الجهاز 5000 ملي أمبير. الشحن اللي جاي مع الجهاز سريع ومعقول ومتناسب مع سعره، 33 واط. التليفون بيتشحن من 0% ل 100% في 70 دقيقة بالظبط. ال 33 قوة الشحن الحقيقية مش الوهمية. نظام التشغيل بيجي مع اندرويد 11 مع واجهة ريلمي. الموبايل مش بيدعم خاصية ال NFC. لو جيت شفت سعر الموبايل ده هتلاقيه تقريبا عامل 4050. ده للمساحة 128 جيجا مع رامات 6 اللي هي متواجدة في السوق أو متوفرة في السوق دلوقتي. هتلاقي معاه جراب شفاف والشاحن والضمان ودبوس الشريحة. طبعا كأغلبية أجهزة ريلمي مفيش سماعة. عيوب الموبايل، أول حاجة زي ما قلنا مش بيدعم خاصية ال NFC. تاني حاجة مش بيدعم الميكروفون الثانوي الخاص بعزل الضوضاء. تالت حاجة مفيش كاميرا واسعة في الجهاز. رابع عيب الحافة السفلية بتاع الشاشة بتيجي كبيرة في هواتف أوبو وريلمي. خامس عيب هو المعالج زي ما قلنا مش أفضل حاجة بالنسبة للألعاب، فلو انت مختص بالألعاب مش بنصحك بشراء الجهاز ده. لو انت عايزه كتليفون